السلام على أمير المؤمنين. وعليك السلام يا مسرور، ما وراءك؟ السجناء الذين طلبت يا مولاي. أدخلهم. السلام على أمير المؤمنين. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. أنت محمد بن إدريس الشافعي؟ أجل يا مولاي. أجل يا مولاي. لماذا شققت عصا الطاعة وخرجت على أمير المؤمنين؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله عليه وسلم. أما بعد، لقد من الله عليكم يا بني العباس بالملك والعلم، فقابلتم هذه المنة بالإحسان والشكر. أحسنتم إلى رب العباد وإلى العباد، فخضعت لحكمكم البلاد. رفعتم شأن السنة وعلمائها، فرفع الله شأنكم. ودحرتم أهل الضلال والبدع، فدحر الله عدوكم. ولكن يا مولاي، مما يثلم الملك المتين ويهزه بعد التمكين أخذ الناس بالريب والشكوك. وإذا كان هذا سائغا في بداية دولتكم، فليس له الآن من مسوغ، وقد استقر ملككم وثبت الناس على الطاعة. إن الله يا مولاي أمر بالعدل وبالحكم فيه، إذ قال: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. وقد نصحت في هذا بعضا ممن وليتهم أمر المسلمين، فما كان منهم إلا أن رموني بأشنع التهم ودفعوا بي إليكم مع تلامذة هؤلاء مقيدين مكبلين. وإليكم الأمر يا مولاي، فاحكم بما أراك الله، ولا تكن للخائنين خصيما. تقصد والينا على اليمن؟ أنا لا أرمي أحدا بغير حجة أو دليل يا مولاي، وما قصدت رجلا بعينه، إنما قصدت ذلك الذي بعث إليكم بتلك الوشاية الكاذبة كائنا من كان. إنما أنا رجل أمضى عمره في طلب العلم ومدارسة كتاب الله عز وجل، وليس لي في شؤون الحكم والسياسة، فهي لها رجالاتها المحنكون. أما من ادعى أنني أنصر الطالبيين على أمير المؤمنين فقد كذب والله. فأمير المؤمنين والطالبيون يمتان إلي بذات الصلة، هذا أخي وهذا ابن عمي، وما أنا بناصر أحدهما على الآخر. ومن كان يدعي غير ذلك فليأتي بدليله إن كان صادقا فيما يزعم. أما يا مولاي محاكمة القلوب والنيات فهي من شأن عالم الغيب رب الأرض والسماوات، لا من شأن القضاة أو الولاة. إنما يحاكم القلوب من هو أدرى بما تكن القلوب. ما رأي قاضي قضاتنا بهؤلاء الرجال؟ إن أذن لي أمير المؤمنين، لقد نظرت في أمر هذا الرجل وهؤلاء الأربعة، فلم أجد دليلا واحدا يدينهم، وقد أنكروا كل ما نسب إليهم خلافا لمن حكمنا بهم بحكم الله. وأشهد الله
عالم الغيب والشهادة، أني أعرف هذا الرجل جيدا، لكني لم أذكره بنفسي، وهو كذلك لم يتذكرني. ألا فليعلم القاضي محمد بن الحسن الشيباني صاحب أبي حنيفة النعمان وتلميذه النجيب أنني عرفته مذ رأيته، ولكن لم أشأ أن أذكره بنفسي كي يكون عادلا أمام الله وأمام أمير المؤمنين. مسرور، مولاي. أعد السجناء إلى محبسهم حتى ننظر في أمرهم. السمع والطاعة. هيا. من أين تعرفه يا أبا الحسن؟ لي به معرفة سابقة يا مولاي، التقيته بالحجاز، وهو من ألمع طلبة الإمام مالك رحمه الله. من ألمع طلبة الإمام مالك رحمه الله؟ نعم. إذن فأنت تعرفه جيدا. نعم، هو ذكي ألمعي، وله من العلم والفضل محل كبير، وليس الذي ادعي عليه من شأنه أو من شواغله، ولم أره يوما يتكلم عن أمير المؤمنين إلا بالخير، وأحسب أن ما جاءك عنه محض كذب وتلفيق كما قال وبين، إلا إن كان ثمة دليل قاطع بذلك، ولم أجده يا مولاي. السجناء في الباب يا أمير المؤمنين. السجناء مع الشافعي. دع تلاميذ الشافعي خارجا الآن وأدخل الشافعي فقط. أمرك يا مولاي. السلام على مولاي أمير المؤمنين. وعليك السلام يا شافعي، تفضل بالجلوس. أحسب يا شافعي أن كلامك بالأمس كان صادقا، فوالله لقد لامس قلبي واطمأنت إليه نفسي. حفظ الله أمير المؤمنين وحفظ به دينه ورعيته، وإنني أشهد الله أنني لا أحمل لولي أمر المؤمنين هارون الرشيد أي ضغينة، ولا ينطوي ضميري إلا على الولاء والطاعة والإذعان لأوامره. وما دار في خلدي يوما أن أوعز إلى مسلم بالخروج على طاعتك، لا، ولا حدثت بها حتى خبيئة نفسي. ولكن يا مولاي، غفر الله لمن خاف على لعاعة من الدنيا فأنسنته الخوف من الله والدار الآخرة. العصمة لا تكون إلا للأنبياء يا شافعي. أصلح الله أمير المؤمنين، قد علمنا أنه لا يظلم عنده أحد. رفع الله مقامك يا شافعي. لقد أخبرني قاضي القضاة أنك أخذت العلم على يد الإمام مالك بن أنس رحمه الله. رحم الله مالكا، إنه نجم العلماء وزينة الفقهاء والمحدثين، وما أحد أمن من مالك. أخبرني عن علمك بكتاب الله يا ابن إدريس. عن أي علومه تسألني يا أمير المؤمنين؟ عن حفظه فقد حفظته ووعيته بين جنبي، وعرفت وقفه وابتداءه وعدده، وعرفت أيضا مكيه ومدنيه وناسخه ومنسوخه
وليليه ونهاريه، وما خوطب من العام يراد به الخاص، وما خوطب من العام يراد به العام. والله يا ابن إدريس لقد أثلجت صدري. فكيف علمك بالنجوم؟ إني لا أعرف منها البري والبحري والجبلي والسهلي والفيلوج والمصبح وما يجب معرفته. والأنساب؟ إني لا أعرف أنساب اللئام وأنساب الكرام، ونسبي ونسب أمير المؤمنين. الله ربي، الله ربي، لا أشرك به أحدا. هل من عظة تعظ بها أمير المؤمنين؟ دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء. وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء، يغطى بالسماحة كل عيب، وكم عيب يغطيه السخاء. يا ابن الربيع. لبيك يا مولاي. خذ ابن عم أمير المؤمنين عندك، وانظر له دارا يسكنها ونفقة تعينه على عيشه، وأطلق سراح تلاميذه. في الحال يا أمير المؤمنين، في الحال. جزاك الله كل خير يا أمير المؤمنين. حللت أهلا يا شافعي. يا أمير المؤمنين، لي عندك طلب قبل أن أخرج. قل يا شافعي، وبإذن الله طلبك مجاب. ها أنا ذا خرجت من سجنك بعد أن دخلته مظلوما، فمن الله علي بالفرج وأظهر براءتي لك، ولكن أخشى أن في سجنك مظلومين لم يبلغهم عفوك ولم يشملهم صفحك، فتفقد أحوالهم يا أمير المؤمنين. يا شافعي، هارون الرشيد لا يرضى أبدا أن يسجن عنده أحد ظلما، فإن كنت تعرف أسماء بعض من هؤلاء نظرنا في أمرهم. أنا لا أعرفهم يا أمير المؤمنين، لا أعرفهم، ولكن حارس زنزانتي يعرف قصصا كثيرة عنهم ليتك تسمعها. ووالله إني لا أقصد من وراء هذه النصيحة إلا رفع الظلم عن كل مظلوم. سنأتي بهذا الحارس ونسمع منه كل ما عنده، أعدك بذلك. جزاك الله كل خير يا أمير المؤمنين. هل لديك طلب آخر؟ لا، لا أريد شيئا إلا أن أراك بخير يا مولاي. يا ابن الربيع. مولاي. نفذ ما طلبته منك في الحال. أمرك يا أمير المؤمنين. تفضل أيها الشافعي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله.